العزومات سهلة ومضمونة. هاي الوصفات ولا أروع من هيك كتير طيبة ورح تشرفك على السفرة برمضان. إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. بحب دايما دلل عيلتي واستقبل رمضان أول يوم بأكلة تكون جديدة أنا ما عملتلن إياها. مشان هيك حبيت أعملن اليوم الشركسية. الشركسية هي أكلة يقال إنه هي من أصول شركسية ولذلك هي اسمها الشركسية. وفي كمان ناس تانية بتقول إنه هي من أصول تركية. فإذا أنتوا بتعرفوا شو أصولها ياريت تكتبولي بالكومنتات. حضرت المية المغلية وضفتلها المطيبات اللي هي ورق الغار والهيل والمستكة والقرفة. ضفتلها كمان جزر وبصل وكم حبة طماطم شيري صغيرة. وبعدين ضفتلها كمان عودين كرفس. هاي المطيبات لسلق الدجاج أو اللحمة كتير كتير نكهتها طيبة. عندي صدور ديك رومي مقطعة. راح جيبها ونزلها بهالخليط اللي أنا حضرته ريحة مطيبات رهيبة. وطبعا طريقة تنظيف الديك الرومي هتلاقوني تركتلكن اياها بصندوق الوصف. راح انزل بالقطعة اللي انا محضرتن. بدي قلكن انه كتير تهتموا بطريقة تنظيف الدجاج او يعني عموما الطيور لانه هي كتير بتفرق معكن بالنكهة النهائية للشوربة. راح ضيف كمان معلقة سمنة كبيرة راح تعطيني نكهة غنية كتير للشوربة وتعطي كمان طراوة اكتر لصدور الديك الرومي. أكلة الشركسية كتير بتعتمد على نكهة الشوربة نفسها. هلا رح أحضر الصوص تبع الشركسية. رح احتاج لتوست أبيض. يعني رح نحتاج من 8 ل10 قطع على حسب كمية الصوص اللي نحنا حابين نحضره كمان حسب حجم الديك اللي نحنا رح نستخدمه. قطعتن لمكعبات شلت الأطراف اللي هي غامقة شوي وفيكن تخلوه على فكرة. هذا ما بيأثر أي شي أبدا غير إنه هو بس بيخلي الصوص اللي نحن راح نحضره للشركسية أغمق شوي. فإذا أنتو ما عندكن مشكلة فيكن ما تشيلوا هاي الأطراف. كمان في طرق تانية لتحضير صوص الشركسية من غير التوست بيستخدموا فيه الدقيق الأبيض لربط الصوص. فأنا حبيت إني أنا استخدم هاي الطريقة وجربها وشوف إذا يعني الفرق بينه وبين الدقيق الأبيض. هلا بعد ما قطعت التوست رح ضفله الحليب. طبعا كل ما كان الحليب أكثر دسامة كل ما كان طعم الصوص أطيب يعني نحن كل ما منخدم الأكل أكتر بيطلع معنا نكهات فظيعة ورهيبة. بعد ما ضفتله الحليب رح اغمر التوست فيه لحتى يطرى. ونيجي بقى لتحضير ما يميز الشركسية. الشركسية بيطحنولها جوز. أنا ضفت كمان شوية كاجو قلت هيك بيعطيني طعم أكتر. يعني كاسة من الجوز. أنا عملت ميكس بين الاتنين فيكن تكتفوا بالجوز وفيكن تعملوا ميكس بين الجوز والكاجو أو نوع تاني. راح أطحنهم طحنة بالخلاط لازم يكونوا مطحونين بودرة ناعم. وكمان راح احتاج لتحضير الصوص لبصلة مفرومة ناعم. هلا هيك نحنا جاهزين لحتى نبلش بتحضير الصوص بطنجرة على النار رح ضيف هيك معلقة سمنة بلدي. لازم ندلل هاي الأكلة ونعززها لحتى نستمتع بالنكهات اللذيذة. ضفت البصلة اللي أنا مقطعتها رح رشة ملح وبلش قليها بالسمنة لحتى تبلش هيك تدبل وتصير شقرة. رح حطلها رشة فلفل أسود. الشركسية ما بتحتاج توابل كتير لأنه هي مرقة الديك الرومي رح تعطيني النكهة الحلوة كلياتها. رح ضيف معلقة صغيرة من الثوم المهروس وقلبهم هيك كلهم مع بعض هتحسوا هيك في روايح حلوة بلشت تطلع ننزل عليها بالمكسرات اللي طحناها اللي هي الجوز والكاجو. رح نقليهم كلياتهم مع بعض لحتى نشم ريحة المكسرات بلشت تفوح والزيوت العطرية طلعت. تقليبة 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 وبعدين نروح نازلين عليها بشوربة الديك الرومي أو شوربة دجاج على حسب يعني ما رح تفرق. ونقلبهم لحتى نلاقي إنه الصوص صار ناعم كله داب هيك مع بعضه وصار كيان واحد. روح وحدة وريحة ولا أطيب من هيك. كتير ريحتها حلوة ومميزة جدا جدا.
بعد ما قلّبتن تركتن هيك شوي على نار هادية لبين ما أطحن التوست مع الحليب حتى يعطيني هذا القوام الكريمي. فيكن بدل الحليب تستخدموا كريمة طهي. هذا الشي راجع لإلكن، بس أنا لإنه الحليب عندي كامل الدسم بالقشطة بالكريمة بكل شي، فأنا فضّلت إني استخدم الحليب. راح أقلّبن على النار وشوف قوام الصوص تبعي. راح بلّش أضبطه، يعني شوفوا إذا محتاج شوية شوربة، محتاج إني أنا أزوّده شوية حليب. هو الحليب كافي جدًا. حبّيت إنه أنا أضيف من عندي هيك لمسة إني أفرُم شوية جوز يكون مفروم قطع، يعطيني هيك طعم قرمش شوي. جوا الصوص حطيت رشة الملح، وبس ناخد بالنا من الملح لأنه شوربة الديك نفسها أو الدجاج بيبقى فيها ملح. حسيت الصوص محتاج إنه شوي هيك يتخفف، خففته. وقلت لحتى بلش حضر الرز، عندي رز بسمتي حطيت له معلقة سمنة كبيرة، رشة الملح ورشة زيت. رح فلفله كتير طيب معه الرز الأبيض، بيبقى نكهته كتير طيبة. أنا بهيك أكلات بحب خلّي طعم الرز غني بدلّله، فباضيف له شوي من الشوربة تبع السلق، يعني إن كان دجاج أو حتى ديك أو أي شي أو لحمة باحب ضيف له من المرقة نفسها، بتعطيه نكهة كتير طيبة وغنية. نتركه يستوي. نيجي بقى للديك، الديك استوى عندي صدر الديك، فرح شيله من الشوربة، انشله كلّياته، وبعدين رح انزل بلسان العصفور اللي أنا حمّصته. الأكلة كتير طيبة ولازم تجربوها. طبعًا أنا باطبخ يوم إيه يوم لأ، فتالت يوم رمضان حضّرتلن هاي الأكلة ولا أطيب من هيك. أول شي عندي باذنجان كبير تبع الشوي، باذنجان رومي. بعد ما ثقّبته بالسكينة رح حطّه على البوتاغاز من فوق ياخد هيك تقليبة ياخد ريحة الشوي، بعدين رح حطّه بالفرن. عندي كيلو لحمة مفرومة ناعم وفيها نسبة دهن، بس هي مالا محضرة لكفتة، بس أنا ناوية إني أنا أعملها كفتة. رح حطلها رشة ملح، رح تبلها بفلفل أسود. فيكن تكتفوا بهاي التتبيلة اللي أنا رح قلكن عليها، وفيكن تزودوا أكتر، بس جربوها كتير طيبة. رح حطلها رشة بابريكا وشوي من القرفة. رح بلش أعجنها، هي لسه شوي هيك باردة لأني أنا مطلعتها من الفريزر. بضل بعجنها لحتى الخيوط تبعها هيك تبلش تبين، هذا السر اللي بيخلي الكفتة تبقى متماسكة. يعني انتو حتى لو شويتوها على الفحم ما رح تفك منكن أبدا. وبعدين رح اخد هذا الباذنجان اللي انا شويته شوي على النار فوق ورح خليه يكمل بالفرن. ليه؟ لحتى ما يوسخلي البوتاغاز من فوق، فخليه يكمل بالفرن وارجع انا شكل الكفتة. رح جيب بولة مي وجيب معلقة، أنا كتير بحب شكلها بالمعلقة، وفيكن تستخدموا السياخ الخشب، سيخين مع بعض يبقوا كبار وبعدين تبلشوا تشكلوها. اللحمة كل ما كانت باردة ومعجونة كتير منيح ما رح تفك منكن أبدا. رح بلش شكلها بهاي الطريقة. طبعا أنا مالي محترفة، بس حاولت إنه اجتهد شوي من عندي. بعد ما شكلتها بشيلها من المعلقة وبحطها بالطبق اللي أنا رح أحضرهم فيه. شايفين؟ كتير سهلة هاي الطريقة وبتعطيكن نتائج ولا أروع من هيك. ومتل ما اتفقنا تتبيلة الكفتة متل ما بتحبوا. هيك صاروا كلّن جاهزين. لازم حطّن بالبراد ياخدوا تشميع ويكونوا باردين، ولمّا بدي حضّرن بطلّعن من البراد. هلأ الباذنجان بعد ما انشوى بالفرن وصار جاهز رح بلش إنه أنا حضره. كتير هاي الطريقة سهلة، وهو بالصينية بشيل القشرة من فوق، ما بقشره كله، بس بشيل هيك القشرة من فوق وبالمعلقة ببلش إنه أنا اخليه بهاي الطريقة. هاي الطريقة كنت متعلمتها من ستي الله يرحمها. كانت كتير يعني دايما بشوفها أنا وصغيرة بتعمل هاي الطريقة لحتى ما تقشر الباذنجان كله. شايفين؟ بكل سهولة بشيل القشرة من فوق وما بيطلع معي أي شي أبدا. وفي ناس أنا شفتهم بيغسلوا الباذنجان بعد ما ينشوي، وهذا غلط، بيضيع النكهة كلياتها. رح بلش إنه أنا
اهرسوا بالشوكة، وفيكن بالمدق تبع التوم كمان تدقوه. رح بلش دبله برشة ملح، رح حط كمان توم مهروس، قلبن هيك كلّن مع بعض. ليمون طبعًا، نتوصّى بالليمون، حطيت أنا ليمونة صغيرة كاملة عصرتها، ورح ضيفله الطحينة. هاي الأكلة بالأصل ما بينضاف لها طحينة، بس أنا حبيت ضيف الطحينة. أولًا هي رح تمتص السوائل تبع الباذنجان اللي رح تنزل منه، فما بيطلع معي المتبّل ممقمق، تمام؟ وتاني شي ما رح اضطر إنه أحط الباذنجان على النار قلبه لحتى المي تبعه تنشف، والطحينة بتعطي نكهة لذيذة. ما كترت طحينة، بس كانت الكمية كافية جدًا إنه هي تفي بالغرض. ضفت اللبن، خليت نسبة اللبن أكتر من نسبة الطحينة. رح قلبهم كلّياتن، هيك صار متبّل الباذنجان جاهز. رح بلش إنه أنا أقلي الكفتة تبعي. بتقدروا تحطوها بالفرن، وبتقدروا تعملوها جريل متلي على البوتاغاز على نار عالية طبعًا. رح بلش إنه أنا قلبها، لازم تاخد لون من كل الجهات. وطبعًا أنا ما كترت من المادة الدهنية لأنه هي الكفتة نفسها اللحمة فيها دهون. بلشت قلبها تاخد لون من كل جنب، وبعدين نيجي للتقديم. رح نحط شوي من متبل الباذنجان الحلو اللي نحن حضرناه، وبعدين رح بلش إنه أنا أنزل بقطع الكفتة اللي أنا عملتها جريل. وفيكن كمان إضافة هيك إلكن عليها، فيكن كمان تعملوه مدخن، يعني تشغلوا هيك فحمة وتدخنوه. في صوص أنا حضرته بس الكاميرا فصلت مني، عبارة عن زبدة مع بابريكا، خليتهم هيك يدوبوا على البوتاغاز وبعدين حطيتهم فوق الطبق. بس بنصحكم بدل الزبدة تستخدموا زيت، لأنه الزبدة هيك بتبرد بسرعة، فجربوا إنه انتوا تعملوه بالزيت رح يجي أطيب. وهذا كان فطورنا تالت يوم رمضان.